عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة ايكونومي فور يو. الآن في مادة غادي نشوفوا المادة ديال ليكونومي جينيرال، بالضبط في الدرس ديال لا بوليتيك ايكونوميك. غادي نشوفوا 4 بوين: لا ديفينيسيون دو لا بوليتيك ايكونوميك، les types de la politique économique, les objectifs de la politique économique et le carré magique, représentation graphique. Donc, قبل ما نبدا لا ديفينيسيون دو لا بوليتيك ايكونوميك، دونك غادي نشوفوا اش كنعنيو بلا بوليتيك ايكونوميك. لا بوليتيك ايكونوميك ما هي الا واحد الموين، ان انسترومون دانترفونسيون دو ليتا كتدخل به الدوله، فاهمين؟ دونك ليتا انترفونير اترافير كوا؟ اترافير لا بوليتيك ايكونوميك، فاهمين؟ pour quelle raison? La première raison, pour lutter contre l'inflation, pour lutter contre le chômage, pour promouvoir la croissance économique et pour rééquilibrer le solde extérieur. Donc, pour lutter contre le chômage, pour lutter contre l'inflation, pour promouvoir la croissance et pour rééquilibrer le solde extérieur. فاهمين؟ Donc, غادي ندوزو دابا لا ديفينيسيون اللي تكون بريسيز كلير و اون بريف. لا ديفينيسيون دو لا بوليتيك ايكونوميك ما هي واحد لونسومبل دي ديسيزيون، واحد القرارات بريز بار لي زوتوريتي بوبليك. شكون هما لي زوتوريتي بوبليك؟ هما لو غوفرنمون، الحكومه، سيتادير تو سامبلومون ليتا، الدوله، هما لي زوتوريتي بوبليك، فاهمين؟ دونك هذه الاولى pour atteindre des objectifs concernant l'économie. Donc, c'est un ensemble des décisions prises par les autorités publiques pour atteindre des objectifs concernant l'économie. Donc, il y a la définition de la politique économique. On va voir deux types de politique économique. Il y a la politique conjoncturelle et la politique structurelle. أول وحدة لا بوليتيك كونجونكتوريل كي فيز سيغ لو كور تيرم، عندها علاقة بلو كور تيرم، شي حاجة اللي عندها المدة قصيرة. أما لا ستركتور لا بوليتيك ستركتوريل كي فيز سيغ لو لون تيرم، شي حاجة اللي المدى البعيد، فاهمين؟ هذه هي أول ديفيرونس أونتر لي دو. الأولى elle cherche à réaliser la croissance économique اللي هي la politique conjoncturelle. قلنا elle cherche à réaliser quoi? Le plein emploi، كلشي يكون خدام، ما تكونش الانفلاسيون، يكون ليكيليبر في ليكونومي، يكون ما يكونش لو شوماج، فاهمين؟ دونك هادو هما الماكرو ايكونوميك. قلنا انه elle cherche à réaliser la croissance économique، le plein emploi، l'équilibre في ليكونومي، شحال من حاجه. دونك غادي ندوزو دابا، ولكن اللي نقول لكم انه هاد لا بوليتيك كونجونكتوريل ne change pas l'économie mais كتاميليوري ليكونومي دان باي. ما كتغيرش ليكونومي. ما كنقول لك ليكونومي ما كتغيرش، من كتولي هنا في عند الاقتصاد مبازي على الفلاحه، كتولي الاقتصاد مبازي على الصناعه، ما كتغيرش، هي غير كتاميليوري الاقتصاد، فاهمين؟ دونك غادي ندوزو من لا بوليتيك كونجونكتوريل ندوزو للبوليتيك ستركتوريل. كنعرفوا انه لا بوليتيك ستركتوريل كي فيز سيغ لو لون تيرم et cherche à réaliser quoi? Réaliser la modification de la structure de l'économie. ملي تنقول لا موديفيكاسيون لو شونجمون كاريمون. انا كنت مثلا بحال ناخذوا لوكا ديال لو ماروك في الاعوام السابقه كان كيتبازا على لاغريكولتور، الفلاحه، لاغريكولتور كان تيتبازا على الفلاحه. دابا من تقريبا من من الالفينات الفوق ولا مبازي على لو توريزم. دونك من لاغريكولتور فير لو توريزم. دونك هادي شونجمون دو لا ستركتور، هنا لا بوليتيك ستركتوريل كي شونج لا ستركتور دو ليكونومي، سيكتوريال، من سيكتور لسيكتور اخر، فاهمين؟ دونك هادو هما لي دو تيب دو لا بوليتيك ايكونوميك. وكاينه في لا بوليتيك كونجونكتوريل عندنا دو بوليتيك دو غو و بوليتيك دو ستوب. كنعرفوا ان بوليتيك دو غو هي بوليتيك دو رولونس، و بوليتيك دو ستوب هي بوليتيك دو ريغور. بوليتيك دو رولونس راه سي اون انسبيراسيون، تانسبيرو
من كينز. يعني كيقول لك لا ستيميلاسيون دو لا كرواسونس ايكونوميك، يعني النمو الاقتصادي خاصو يطلع اي وليتي كونتر لو شوماج، يعني لو طو دو شوماج يكون فيبل. فاهمين؟ وعندنا بوليتيك دو ستوب اللي هي لا بوليتيك دو ريغور، كتقول لنا خاصنا يعني ليتي كونتر لانفلاسيون، دونك لو طو دانفلاسيون يكون هابط ما يكونش طالع. فاهمين؟ وعندنا وما يكونش هابط على الصفر، لا هبط على الصفر غيولي في ديفلاسيون. حنا بغينا غير الانفلاسيون كاين تكون فوق شويه، يكون لو طو فيبل ولكن ما يهبطش ليا على الصفر. فاهمين؟ دونك غادي اي لا ريدكسيون دو ديفيسيت اكستيريور كونسيرنون ليكسبورتاسيون لامبورتاسيون لي روسيت لي ديبونس. فاهمين؟ دونك قلنا جوج بوليتيك دو غو اي بوليتيك دو ستوب. كنعرفوا بوليتيك دو غو هي غولونس او بيان بروسبيريتي، اي لا بوليتيك دو ستوب هي بوليتيك دو ريغور à une autre appellation qui s'appelle austérité. غادي نشوفوا لي 4 زوبجيكتيف دو لا بوليتيك ايكونوميك اللي هما اول حاجه، يعني من كنقول اوبجيكتيف دو لا بوليتيك ايكونوميك اش الدوله اش بغات دير، يعني بغات يعني اول حاجه لا كرواسونس ايكونوميك. كيفاش لا كرواسونس ايكونوميك؟ يعني عندها علاقه اوتوماتيكمون كنقول لا كرواسونس ايكونوميك اوتوماتيكمون نفكر في لو بي اي بي، ولو بي اي بي يعني سي لا ريشيس كريي بار لي اجون ايكونوميك ريزيدون دون ان بي، يعني هنايا عندها علاقه بلو طو دو بي اي بي. فاهمين؟ لا كرواسونس كيفاش بغات الدوله تكون لا كرواسونس؟ خاصها تكون ان بون كرواسونس ايكونوميك، خاص النمو الاقتصادي يكون طالع. غادي ندوزو للثاني الحاجه اللي هو لو طو دو شوماج. لو طو دو شوماج عنده علاقه بلو بلان امبلوا، خاص بنادم نخدموه. فاهمين؟ دونك كلشي خاصو يخدم. هذا هو لوبجيكتيف دو لا بوليتيك ايكونوميك، يعني لو طو يعني ليتي كونتر لو شوماج. فاهمين؟ يعني خاصو يكون لو بلان امبلوا، ما يكونش لو سوز امبلوا، يكون لو بلان امبلوا كلشي خدام. ندوزو للانفلاسيون. الانفلاسيون انا من كنقول لا بوليتيك ايكونوميك اشنو غادي دير الانفلاسيون؟ يعني ليتي كونتر الانفلاسيون، يعني ليتي كونتر لي زيفوليسيون دي بري، يعني لوغمونطاسيون دي بري، ما يطلعوش الاثمنه وهذاك باش ما توليش. وحاجه اخرى ثاني ما يهبطش، يعني ما توليش لا ديفلاسيون، يعني ما يهبطش لو طو على صفر. غادي ندوزو يعني قلنا الانفلاسيون، قلنا الشوماج، قلنا وقلنا لا كرواسونس ايكونوميك. دابا غيبقى يعني لي كونت اكستيريور، دونك لو سولد ديال ليكستيريور عنده علاقه بالامبورطاسيون والاكسبورطاسيون. هنا لونتربريز قلت لونتربريز دونك ليطا هنا يشيرش ا ديغاجي يعني ان ريزلتا اللي تكون نيت. فاهمين كيفاش نيت؟ ما يكونوش يعني ما تكونش يعني ما تكونش ديفيسيت، خاص تكون او موان l'exportation moins l'importation égale 0 ou bien un excédent. فاهمين؟ الا كانت صفر يعني ليديال بور ليطا، يعني راه ليديال بور ليطا. فاهمين؟ دونك غادي نشوفوا كومون ميزوري هاد لي 4 اوبجيكتيف، يعني كيفاش كنديروا القياس ديال هاد لي زوبجيكتيف. اول حاجه يعني لا كرواسونس ايكونوميك كالكولي بازي سير لو طو دو بي بي. يعني كيفاش كنحسبوها؟ يعني لو بي اي بي ديال هاد العام ناقص يعني le nouvel PIB moins l'ancien PIB divisé sur l'ancien PIB fois 100. هنايا يقدر يخرج ليا نيجاتيف ولا بوزيتيف. فاهمين؟ دابا غادي نشوف لو طو دو شوماج. ومن تنقول لو طو دو شوماج يعني يعني دابا نحسبوا يعني كونسيرنون لومبلوا، يعني هو لا بوبولاسيون اكتيف كي شيرش لومبلوا، كي شيرش يعني كتقلب على لومبلوا ديفيزي على لا بوبولاسيون اكتيف فوا 100. وهذا ما يمكنش نلقاه نيجاتيف، ما يمكنش هذا لو طو نلقاه نيجاتيف. فاهمين؟ غادي ندوزو دابا يعني الانفلاسيون، le taux d'inflation. Le taux d'inflation يعني à travers l'indice des prix à la consommation، يعني IPC. كاين اللي كيحسب كاين الSV يعني coût de vie. المهم حنا نشوفوا الIPC، l'indice des prix à la consommation nouvelle moins l'ancien على l'ancien، يعني IPC 1 جديد ناقص الIPC القديم على الIPC القديم فوا 100. هذا ممكن يكون نيجاتيف اون كا دو ديفلاسيون. الا كانت ديفلاسيون يعني نيجاتيف. فاهمين؟ الا كان نيجاتيف يعني ديفلاسيون. فاهمين؟ ودابا غادي نشوفوا يعني لو سولد اكستيريور. ولو سولد اكستيريور كيفاش كيتحسب؟ يعني بازي سيغ لو بي اي بي. كنشد لو سولد اكستيريور كنديفيزي على لو بي اي بي فوا 100. فاهمين؟ واشنو هو لو سولد؟ لو سولد هو ليكسبورطاسيون مو لامبورطاسيون ديفيزي سيغ لو برودوي انتيريور بريت اللي هو لو بي اي بي. فاهمين؟ الا خرج لي نيجاتيف يعني ديفيسيت، خرج لي
بوزيتيف يعني ان اكسيدون. فاهمين؟ دونك هادو هما لي 4 اوبجيكتيف. دابا غندوزو يعني غنشوفوا الكاري ماجيك ولكن في ورقه وستيلون. فاهمين؟ والان دابا غادي نشوفوا يعني لو كاري ماجيك. يعني كما كنعرفوا انه لو كاري ماجيك يعني ريبريزونطاسيون غرافيك دو لاكتيفيتي ايكونوميك، ما هو الا واحد ريبريزونطاسيون غرافيك ديال l'activité économique, de l'activité économique, AE, activité économique. فاهمين؟ Donc pour savoir est-ce que l'économie en bonne santé ou la mauvaise santé, يعني الكاري ماجيك يعني لو كاري ماجيك هو اللي غيوري ليا واش هاد ليكونومي اون بون سونتي او نو. فاهمين؟ غنبداو عندي هنا لو تو دو كرواسونس. فاهمين؟ وعندي هنايا لو سولد، وهنايا عندي لو تو دانفلاسيون، هنا عندي لو تو دو شوماج. لو تو دو شوماج كيبدا ليا الصفر من هنايا، ولو تو دو كرواسونس كيبدا ليا الصفر من هنايا، ولو تو دانفلاسيون كيبدا ليا من هنايا من الصفر من هنايا. فاهمين؟ وعندي السولد كيبدا الصفر من هنايا من الوسط. فاهمين؟ دونك هنايا كيفاش تفهم يعني من يبداو يعطيوك المعطيات. دونك انا ركز معايا مزيان باش تفهم اشنو يعني هاد لو كاري ماجيك. رانا متاكد بزاف ديال الناس ما كيفهموش هاد لو كاري ماجيك كيما. دونك انا عندنا طو دو كرواسونس، طو دو شوماج، طو دانفلاسيون، هنا لو سولد. اول حاجه من كنقول انه عندي طو دو كرواسونس طالع يعني مزيان، يعني هنايا فد قد ما طلع قد ما راه لا كرواسونس ايكونوميك مزيانه. دونك هنايا يعني طو دو كرواسونس تي سي، طو دو كرواسونس يعني مزيان، يعني بون. فاهمين؟ بون، ان بون طو دو كرواسونس. فاهمين؟ هنايا لا، هنا موفي. نتابعوا معايا بطريقه اخرى. الا كان عندي لو طو دو كرواسونس يعني ليكونومي يعني لا كرواسونس ايكونومي النمو الاقتصادي عندي 100، ولكن الا بدا طالع الفوق يعني عندي طو دو كرواسونس لي زوين. فاهمين؟ غنبداو بالشوماج. الا كان عندي طو دو شوماج طالع يعني ما كاينش البلان امبر، وبنادم ما خدامش. ولكن الا كان لو طو دو شوماج فيبل راه مزيان. دونك فيبل راه مزيان يعني بون، يعني ان طو بون. ولكن الا كان اوغمونتي يعني اوغمونتي ولا الفي يعني راه موفي. فاهمين؟ دونك انا تعطيك كيفاش دير القراءه ديال لو كاري ماجيك، يعني من تحط المعطيات كيفاش دير القراءه. غادي نشوفوا يعني لو طو دانفلاسيون. دابا لو طو دانفلاسيون الا كان الثمن قليل يعني لو طو دانفلاسيون راه مزيان. الا كان صفر من الا هبط للصفر طو دانفلاسيون طو الا كان اي فيبل طو فيبل راه بون. طو الفي يعني الفي تيبدا طالع من هنايا طالع الفوق، يعني الفي طو الفي راه موفي. فاهمين؟ دونك انا تعمدت باش ناخذ هاد بون موفي باش يعني خايب زوين، يعني خايب بالنسبه ليكونومي ولا زوين بالنسبه ليكونومي. وبالنسبه ليكيليبر يعني ليكيليبر ديال لو سولد يعني ليكيليبر اكستيريور نحطوا ليكيليبر هنايا ليكيليبر. الا كان يعني هنا راه هنا الناقص يعني الناقص وهنا الزائد. الا بدا غادي من الصفر بدا هنا ناقص ناقص ناقص، هنا بدا يطلع زائد زائد زائد. هنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة زائد واحد زائد جوج زائد ثلاثة، يعني كان هنايا راه اكسيدون. الا كان هنايا راه ديفيسيت.
فاهمين؟ دونك هذا هو لو كاري ماجيك. يعني اللي ما فهمتيش بالطريقه ما عمرك ما تفهم. امتى كيكون لو كاري ماجيك؟ علاش سماو لو كاري ماجيك؟ يعني هاد لي زوبجيكتيف بربعه ما عمرهم ما تيتحققوا. امتى كيكون يعني انت الا كان انت شوف باش فهمتني بطريقه اخرى، الا كان لو تو دو كرواسونس طالع ولو تو يعني د شوماج فيبل، وعندنا لو تو دانفلاسيون فيبل، وعندنا يعني ليكيليبر، عندنا نيكسيدون. الا سبتو يعني الا كان في هاد لا سيتياسيون راه فافورابل، يعني راه ايكونومي مخيره. ولكن قد ما تيدخل داخل، يعني قد ما بدا كيدخل هنا، هذا كيدخل هنا، هذا كيدخل هنا، هذا كيدخل هنا، كيولي يعني ليكونومي يعني فيبل. فاهمين؟ يعني ليكونومي يعني اون موفيز سونتي. ولكن الا كانت بحال هكا راها بون سونتي. ناخذ دابا غادي ناخذ يعني جوج. الا شفنا واحد ليكونومي دايره بحال هكا، يعني غنشدو بحال هكا فوالا، وبحال هكا، ونشدو ايكونومي اخرى دايره بحال هكا فوالا، بحال هكا. اما احسن في نظركم واش الا قارنت، غنمشي نقارن. دونك هنايا بالنسبه هذه غنسميوها هذاك اللي درت الاول يعني بي ا، وهذاك اللي درت الثاني بي. قالوا لي قارن بيناتهم. بالنسبه لبي ا راه لا كرواسونس ايكونوميك ديال بي سيبيريور ديال ا، دونك او نيفو دو كرواسونس بي احسن من ا. الطو ديال انت شوف لاحظتوا هنايا الطو راه الفي وهذا راه ناقص عليه، الطو راه بدا كيهبط للصفر. دونك الطو ديال بي يعني شنو يعني انفيريور الطو ديال ا. وعندنا الطو ديال الانفلاسيون، كنشوفوا انه هنا الطو بالنسبه يعني عنده حاجه وحده، يعني او نيفو ديال لي طو اللي احسن. يعني هنايا الطو ديال الانفلاسيون الفي، هنا الطو ديال الانفلاسيون موان الفي يعني فيبل. دونك هذه الا احسن من البي. ولكن انا بالنسبه كنشوف انه يعني لو سولد ديال السولد ديال ليكستيريور عنده علاقه بالامبورطاسيون والاكسبورطاسيون. يعني شنو هنايا عنده ديفيسيت، وهنا راه ناقص شويه في يعني قريب ليكيليبر. دونك هذا هو لو طو، يعني عفوا هذا هو لو كاري ماجيك. وكيقول لك نكتب لكم واحد الجمله، يعني لو كاري ماجيك on peut pas atteindre les 4 objectifs. يعني ما يمكنش نحقق هذاك الشيء اللي سموه لو كاري ماجيك لي 4 اوبجيكتيف. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هاد لا فيديو، والله يسهل عليكم والله يعاونكم ان شاء الله في الامتحان.